طاوة للرحلات من ماركة Naturehike، نوعية 7 إنش، بوزن خفيف فقط حوالي 200 غرام، مفيدة لجماعة تسلق جبال، hiking وتخييم، كافي لنفر واحد، وهم من السعة مالته 850 مليلتر، ولونها رصاصي غامق، ومصنوع من مادة سبائك ألمنيوم أو سبيكة الألمنيوم 3003. واللي حلو بهاي الطاوة تجي داخل هاي الكيس، شي مرتبة وأنيقة، مثل ما قلنا مفيدة كلش لجماعة تسلق جبال وتخييم، وهم من محبين الكشتات، وما ياخذ منك مساحة كثيرة داخل السيارة أو داخل جنطة. وبالنسبة للقياسات، القطر مالته 17.5 سنتيم والعمق 4 سنتيم، وبسعر 15,000.